تبون اسوي لكم unboxing على سوالف مال البيت؟ هاي guys، خلينا نفتح. هاي جاهزين؟ ترى فناجين، ما ادري ليش حابتهم، مع العلم اني عندي درزن فناجين كوما. سنجار ما كنت حبيته، ما نزل لكم ال page حتى ما حد يشتري، بس اني يبقى عندي. ما ادري ليش الجهال يحبون الاندومي. اسوي ريوق الي وقولهم، يقولون اليوم عيد ميلادنا لازم تدللينا. اليوم عيد ميلاد ادم، فلازم انفذ اوامره. شنو اوامرك؟ سوي لي اندومي. يا عيني، هسه كملنا الريوق، بيض ولحم وبصل، وهسه finally راح اسوي لكم ال get ready with me. راح اسوي ميك اب. هواي طلبوا مني بنات اسوي لهم طريقة المكياج مالتي اني، اللي امكيج الوجهي اني، فاليوم راح اسوي لكم اياه. طبعا اني كلش بطيئة بالمكياج، اطول، فراح احاول اختصر وياكم. فأنا مرطبة وجهي، فراح اخلي هذا السيروم مال لانكوم هيجي وافرك بيه وجهي. هذا ترطيبه كلش حلو. طبعا ضروري قبل المكياج اكو ترطيب للوجه، ضروري. انا خاله مرطب وخاله واقي شمس، فضروري انه قبل المكياج ترطبون وجهكم كلش زين. وهسه هذا تحت العين سيروم. تعرفون اني هالاتي فظيعة، يعني ما يخفيها لا فلتر ولا مكياج. احاول انه اوقف الفيديو كل شوي على مود يعني يبقى وقت عندي. وهسه اخر شي هذا المرطب مال لانكوم، نزلت لكم اياه بالانستغرام، هم تخلون شوي لوجهكم. واني مرطبة قبل ما اتمكيج، قلت لكم. اي بنات، اهم شي الترطيب، يعني حتى المكياج يطلع perfect فلازم ترطبين هواية. بالمناسبة الوجه بالمراية يختلف عن الكاميرا، بالمراية احلى. فهسه اول شي نبدي بمكياج العين. انا اخلي concealer مال ميبلين وهيجي خفيف. انا ما استخدم foundation، لا تقولوا لي ليش ما خليتي، لان ما احبه، واكيد مبين الراتب وين يخلص على هالاشياء التافهة. هسه راح ادمج وحدة وياكم، دمجوها كل زين هيجي وطبطبة، واكيد يعني الاسفنجة مبللة. طبعا اللي يعرفني يعرف انا احب انستازيا اكثر من منتجات هدى بيوتي، بس هدى بيوتي الوانهم احلى، بس هاي ثباتيتهم اقوى والالوان اقوى تصير يعني. فهسه نختار palette من ذني باليتات نسوي بالميك اب. بالمناسبة اكثر اوقاتي اني اخلي من هذا ال palette اللي اصلا اسمه magic ما ادري شو اسمه، والله ما اعرف، ما ادري يبين عندي هنا. المهم هذا اخذته ب20,000، عكس ذني كل واحد ب100 دولار. هذا يموت بنات، الوانه تموت، واغلب مكياجي بيه اوقات الدوام كله هذا اتمكيج بيه. اول شي راح نثبت ال concealer، راح نحط shadow لونه بيج وهيجي تدمجوه. بس هسه راح اخليه لون pink، يعني كلش احب ال pink لان عيوني ما تحب الالوان الطوخ. شوفوا، اخليه من النهاية من هنا وادمجه هيجي اني، بعدين ابدي اطلعه برا. تدمجوه كل زين. طبعا ايش قد ما تطولين بالدمج ايش قد ما يطلع عندك المكياج كلش perfect. طبعا وانا يحتاج الوقت ادمج، لازم اوقف الفيديو. شوفوا، تسحبون عينكم هيك وتدمجون لي برا. already هذا كله راح ننظفه بال concealer، فدمجوا ايش قد ما تريدون، هيجي بحركة دائرية دمجون. sorry، بديت ادمج ونسيت. طبعا طالعة الالوان كلش طوخ بالتصوير، بس هي فد الوان فاتحة. باعوا، هسه بس من هنا اخلي شوية من هذا مال هدى بيوتي جوزي. شوفوا، خلي اشوفكم، نسيت هاي الخطوة، انه ايش يجي شوية shadow ابيض هنا تخلون، وهاي المساحة الثانية تدمجوها هيجي. هسه شوفوا بالاخير شلون يطلع مرتب. هسه كسرت القاعدة وخليت شوية جوزي هنا حتى اللون يبين أحلى والدمج يطلع تدرجات. شوفوا، عاجبني أخلي glitter، فخليت شوية primer. تعرفون إنه primer يثبت ال glitter، وراح أخليه هيجي بإصبعي بالطبطبة. شوفوا هيجي، هذا ال glitter خليته مال هدى بيوتي، مال هذا ال palette، الدرجة ال galaxy اسم الباليتة. هسه نفس الخطوات راح نحط جوا، بس الألوان راح تكون شوية أطوخ أحلى، يعني أدمجهم. طالعة هيك عبالك وحدة مريضة لأنه كله shadow. هسه راح نحط هذا جل الحواجب اسمه بيو، راح ننزلهم هيجي بالبداية. بعدين تصعدوهم. اني ما احب اخلي منه هواي، لانه already اني هسه حواجبي مرفوعة كلش من ورا البوتوكس، فلا ترفعوهن زايد اذا مسوين بوتوكس. جلبت هاي. ارسم حواجبي بالانستازيا soft brown الدرجة مالته، ومشترية فرشة من علي بيوتي، بعدني ما مجربتها. هاي شوفوا، خلينا نشوف وياها مال Benefit. هسه راح نجربها ونقول بسم الله. اول شي اني هيجي اخط، يعني هذا هيجي ارسمه طبيعي، شوفوا، وارسم فوق هذا التاتو القديم المكروه المزعج. خل ارسمها. شوفوا، هم اكيد يعني الحواجب يختلفون، هي من اول شي حواجب يختلفون، العين يختلفون، بس شوفوا هي مرفوعة من وراء البوتوكس، شفتوا؟ هسه بهيجي فرشة راح احدد الحاجب، شوفوا. وهسه تنظفوا. شوفوا ايش سويت، بصراحة ادمج. هسه حددت حواجبي، هسه انا اسويهم ادمجهم. شوفوا كملت رسمة الحاجب، وهسه راح اعدل ال shadow. يعني استخدم ال concealer تارت هذا واخليه جوا العين. تارت كلش قوي طبعا، هو مال مناسبات لان تخطيطه ثقيلة كلش. ندمجه بال beauty blender، دمجوا حيل، واهم شي beauty blender تكون شوية رطبة. هسه راح اثبت ال concealer بال loose powder. هسه contour الخشم هيجي بس بأصبع اسوي. غزوا علينا. شنو؟ دارين مال افكار ما تحتار. okay، هسه راح اخلي فرشة مال ريل تكنيك وانكلود، نخليه هنا فوق بالعين. هذا gel liner، انا احس من احط gel liner هنا العين كلها تتغير. هسه هاي المسكارة اللي كلكم تسألوني عليها، القوش الزرقاء، شوفوها، شوف شلون تقلب العين من تخلوها. اريد اشوفكم ان هي احلى وهيجي افضل كلش حتى تبين المسكارة ولون المسكارة. راح اجرب شوكولاتة دبي للمرة المليون. شوفوا شلون احلى هنا الالوان، افتح كلش. اكمل المكياج الباقي. هسه راح نستخدم هذا ال liner الازرق من ارتكو. خدود. شوفوا. راح احط هذا اللون، قاعد تشوفوا راح احط شلون احنا. هسه راح نحط powder من ميك اب فاكتوري. اني احب التحديد، احس حمرة ما تمشي اذا مو تحديد. هسه راح انزلكم طريقة الحمرة. اني اخليها هاي هيجي بس وحدة، بعدين بالفرشة ادمجها. ادمجيها حبيبتي. هسه الحمرة الحمراء مال ديفورا هنا نخلي، شوفوا بالفرشة. شوفوا شلون صارت الحمرة حلوة. هسه راح نحط البلجر هيجي من فوق وهيجي فقط تسوون. انا حتكتلين، تعرفين راح اكتلك يعني. وهسه كملت الميك اب، وادري ما افتهمتوا شي، بس اني ما اعرف اصور واسوي ميك اب. يراد لي فيديو مال يوتيوب لانه تيك توك 10 دقايق ما تكفي. بس اروح احضر الجهال واشوفكم اليوم عيد ميلاد ادومه دا نحتفل بيه. دا اسوي wavy. قولوا. احب اسوي ال wavy عريض هيك. اشوفكم هذا ال brown احسن wavy بالدنيا، كلش قوي، حرارته زينة وتقدرون تتحكمون بدرجة الحرارة. شوفوا بس أنا بس أريد أشوفكم. أضعف الحرارة. ترى شوفوا. ترى. شوفوا هيجي هاي الخصلة هيجي سووها. وأقل هيجي من 10 ثواني الخصلة خلصانة. شوفوا wavy مالتها كلش حلو.